اهلا ابو شادي. احنا مش جايين نزعجكم، بس حابين تشاركونا على عرس امان. بس الواجب واجب. يسلموا ايديك. زين بعدنا عم نوزع المكاتيب، بعدلنا بس 340 مكتوب. مجبورين بيت بيت على الطريقة النصراوية. يا ريتك معنا هون. حالك ساكن مع سلمى؟ اسمها ندى يابا. كيف أمريكا؟ ايه ايطاليا. يلا بهمش. أبوك حكى لنا إنه عم بفكر ترجع، مزبوط؟ لهون؟ لا. في مستشفيات كتير منيحة هون. أنا architect. يعني مهندس عمار؟ يعني هو بفكرني دكتور، يعني كذبت عليه. أنت بتعرف أبو رامي. وضله يحكي عنك، كثير رافع راسه فيك. لو أبوي كان يضل يحكي عني هيك. أمي يمكن ما تجيش. أنا هبلة، كنت لازم أعرف من الأول. عرس بنتها، شو هالحكي هذا؟ مش هذا دايما إحنا آخر ناس. جوزها عم بيموت. أحلى عروس. شكرا بابا. كنت ساكن بهاي المستوطنة. وأنا يا أبي. إيه مستحيل أعزمه عرس أختي. يابا هذا الزلمة شباك. اطلع على السيارة، أعند من أمك. مش السهرة ب 18؟ لا عم تمزحوا. الله ينعن الدنيا.